مقلب صادوني يمك يا توني، قدام الوادي مشدوها عيوني. سووا لي الخطة ذبوني بورطة، تاليها تكلبت بدين الشرطة. مقلب صادوني يمك يا توني، يمك يا توني، قدام الوادي مشدوها عيوني. شرطة وكل قوة جوكم بالخوة، ما يظل متعاطي كل هالطب جوه. عوف الممنوعات وبلغ القوات، وتلاحق روحك وانسى الماضي الفات. شرطة وكل قوة جوكم بالخوة، ما يظل متعاطي كل هالطب جوه. مقلب صادوني يمك يا توني، قدام الوادي مشدوها عيوني. حياكم الله مشاهدينا الكرام، حلقة جديدة من برنامج كلبتني توني. قبل لا يكون مقلب أو تجربة، هدفنا بالبرنامج نوعي كل الشباب، إذا تطلع بمكان وتشوف ممنوعات، وإذا أكو شخص اتهمك لازم تتصل بمديرية مكافحة المخدرات، الرقمها 178. وشكرا للقوات الأمنية جاي تشتغل ليل ونهار حتى تحمي شبابنا من هاي الظاهرة النهت الناس. هسه خلينا نروح نسولف على ضيفنا بهاي الحلقة. ضيفنا هو من الجيل التسعينات، الفنان الجميل، الصوت الراقي محمد المدلول. اتصلت الزميلة زهراء بمحمد وقالت له نريد نروح العائلة فقيرة بيت أبو خليل. محمد قال أنا عندي التزامات وما أقدر. أجلنا أسبوعين، وجا هذا اليوم لنخابر بيه محمد. خابرناه وقلنا له محمد صار أسبوعين ننتظرك، احكي لنا تجينا لو ما تجينا. قال ما يخالف أنا راح أجيكم، لكن هو ما يعرف احنا شنو ضاميله. خليكم ويانا وراح تشوفون شنو راح يصير بأحداث هاي الحلقة. يا الله. منو جيت؟ احنا. مساء الخير. بيكم، هلا ومرحبا. بيت أبو خليل؟ مرحبا حبيبتي. السلام عليكم. سلام خالة. شلونكم عيني؟ شلون الصحة؟ فدوى اروح لوجهك، الله يخليك يوم. شو خالة بس انت قاعدة هنا؟ لا الاولاد هنا وابو خليل جوا. ابو خليل، ابو خليل، ها عيني. اطلع أهلاً. اجوا ضيوف. السلام عليكم. هلا عمي، هلا، الله شلونك يسعدك. شلونك عمو؟ شلون صحتك؟ هلا عمو، هلا شلون مرحبا. الصحة؟ شلونكم عيني؟ اسفين ازعجناك. لا، تفضل الله تفضل يسلمك. حبيبتي، آسفين على تفضل. هلا عمو، هلا، تفضل تفضل، تفضل استريح استريح استاذ، استريح. تفضل تفضل. شلونكم عيني؟ الله يسلمكم، اهلا وسهلا، يا مرحبا. هلا عمو، هلا، الله بالخير. الله بالخير عمو. شلونك يا شلونكم؟ شلون صحتكم؟ فيكم. الله يسلمكم، شرفتونا والله. انت الشرف يا عمو. مرحبا، اهلا وسهلا بكم، الحمد لله. مرحبا. شلونك عمو؟ الله يخليك. الله يسلمك عمو، شلون الله الصحة؟ يخليك عيني. هلا بكم، مرحبا، الله يحفظكم. عايشين هنا انتم عمو؟ اي والله هنا بالمدرسة. آه. هاي الغرفة. كيف فيكم الغرفة؟ خلاص والله الحمد لله. هو بالمدرسة الحمد لله. يعطينا 150 ألف. هذول الولد اخوتك خدامك هم وياي والحجي. الله يستر عليك. الحمد لله، الله يسلمك، الله يخليك، رحم الله والديك عيني. خالة الله شلون يسلمك. قاعدين؟ والله خالة هذا وضعنا، شوفي قاعدين بالمدرسة والناس تعطف علينا وتعطينا، ما عندنا، حالتنا تعبانة كلش. عمو ما عندكم معين؟ لا والله هو الله المعين، بس هذول خطيه بطلتهم نعم. من المدرسة شوية يبيعون مي ما ادري شنو، يعني ماشي نعم لهم. والله احنا حاضرين. الله يسلمك والله، كل شيء ما قصرت، حاضرين. الله يخليك والله، الله خالتك يعافيك. مريضه واني مريض. على راسي، لاي شيء، تعبانين لاي والله. شيء، لاي الله مساعدة حاضرين. الله يخليك، الله يخليكم. رحم زين الله والديك. الاولاد ما يشتغلون؟ شو مخلصين دراسة؟ اي والله شنو قعدناها من المدرسة على مود بكت على العيشة، يعني ما نقدر والله عمي، صعب. الله كريم، الله صعب. كريم. الله موجودين يسلمك. موجودين، الناس الخيرة موجودة. شرفتونا والله، الحمد موجودة لله. وان شاء الله. إيه، الحمد لله. احنا جايين حبيبي. اليوم نفرحكم الله يسلمك. الله ونساعدكم الله يسلمك. ونغير حالكم. ان شاء الله، ان شاء الله. بس كون ما اكو تفضل. يعني. تصوير احنا. أبداً. رب العالمين. إحنا انا اصلا رافضين ما التصوير ما احب. إيه، نستحي والله. رافضين هاي الفكرة. اي شيء تصوير، اي شيء هذا اي ما خاله، صحيح. ذول يصورون، عالم تجي تصور. لا خالة، على بختك، احنا رافضين هاي الفكرة تصور، اصلا. تدور اعلام وتدور سوالف. وتدور مدري شنو. صحيح، يروجون لنفسهم. ان شاء الله، ان شاء الله خير موجود ان شاء والديك يا الله. الله. الله يسلمك، الله يحفظكم ان شاء الله. عمو هاي مساعدة يعطيكم بسيطه. ممنونين، اشكرك، الله يخليك. ان شاء الله مساعدة الله والديك. موجوده. الله يسلمك. هذه منظمة. عند الحجية على مود يصيركم 10 الله يوم. والديك، الله لا يخليك. بالعكس. لا، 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 نعشيكم اليوم. الله يخليكم. ان شاء الله الله يسلمك. ميزان حسنات. الله يخليكم، شكرا. احنا الله منظمتنا يحفظكم. ساعدت هواي عوائل، وانتم من ضمنها ان شاء الله. الله والديك. ان شاء الله ما نقصر وياكم بالايام الله يسلمك. الجايه. الله يسلمك. ونغير حالكم، حتى مكانكم نغيره. رحم الله والديكم، عين الله زين، يحفظكم. شلون تنامون؟ شلون تقعدون بهاي المدرسة؟ والله شو نسوي بهاي غريفه بالمدرسة انطانا اياها. معبرين يعني الامور، ان شاء الله ما نقدر، وين صعبة عمو، وين نروح؟ يعني وزارات غالية. سوى هاي طبعا. الدنيا. إي طبعا. والله، إي ان والله. شاء الله، ان شاء الله، واي مساعدة الله تحتاج يسلمك. حاضرين الله والله. يخليك. والله يما انا مريضه. والناس حتى خير نوبات. موجودة. والله علاج ما عندي فلوس اشتري علاج، فد نوب تعبانه. سهلة سهله، كلها أروح سهله، هاي الامور المستشفى. سهله. نسوي الحمد لله. سهلة ان شاء الله، ان شاء الله. الله يخليك. شو نسوي عمو؟ يعني هي الدنيا صارت صعبه، بس يقول الحمد لله. إيه، بس الخيرة موجودة، الناس الخيرة موجودة. اي والله، ان شاء الله بوجود الله وان شاء الله. اكيد. ان شاء الله الله يخليكم. ماكو حمد. عمو انتم منظمة يعني؟ منظمة انسانيه نساعد بيها الفقراء مثلكم. الله يخليكم ان شاء الله، يعطيكم الصحة الله والعافيه. يستر عليك، أنا يستر على هذا- اولادك. الله يسلمك. الولد ما ادري وين شايفته يما، إي مو الله شكلك مو يسلمك. غريب علي. استاذ حمد الله المدلول، يسلمك. مطرب معروف. اهلا وسهلا يما، الله يخليك. هلا بيك. بما هلا بيك، انه الله يخليك، يستر تبين عليك. تعرفينه وتسمعين صوته، شو تحب توصف هاي العائلة؟ اغنية من اغانيك الحلوة استاذ. مغنيين. عمو انت مطرب؟ اي نعم. إي، الله يخليك. إيه. احنا جايين نفرحكم اليوم. الله يخليكم عيني. ان شاء الله، ان شاء الله نغني لكم. الله والديك. راح اغني لكم اغنية قديمة من اغاني. رحم الله والديك، الله يسلمك. سلمنا عليهم يا رايح البغداد، سلمنا عليهم وقلهم نيجيهم، والله احنا ما ناسين، قلهم نجيهم، قلهم قطعنا الزاد وقلوبنا ببغداد، ما عندنا شي والله بس نحكي بيهم، سلمنا عليهم. متونس الفنان محمد المدلول وجاي يغني ومرتاح، وكل ظنه هو جاي يساعد عائلة فقيرة. ويا عيني يا عليك يا ابو جاسم، راح تطب هسه القوة الداهم وتعتقل الفنان محمد المدلول. خليكم ويانا، شنو راح يصير وياك ابو جاسم؟ بس ترى لون شعرك كلش حلو يا حبيبي. عاش الله يخليك. صوتك. لسانك والله. عاش. أحسنت. وان شاء الله أحسنت، يعني أحسنت. نساعدكم بغير شيء، مو الله اغنية يسلمك. ان شاء الله، ان شاء الله الله يقدرنا يوفقك. ويساعدكم. ان شاء الله صح إن شاء لسانك، الله الله صوتك كلش يوفقك حلو والله. يوم. الله يحفظك، الله الله يحفظك. يعلنك. الله يسهل عليكم ان شاء الله وتسهل يسلمكم عيشتكم ان شاء الله. الله يخليكم والله. اكيد ان شاء الله شرفتونا. جايتنا خير عليكم. شرفتونا والله الله اليوم يهديكم والله يوم. العظيم. انت الشرف، انت الشرف، الله يخليك. والله بيتي فرحنا خالة. بكم، الله يحفظكم انت عيني. الشرف، الله يخليك. الله ان شاء الله. يسلمك. ضعف خاله، وين مسويت؟ ان شاء الله بالمنصور. ايش حتطبخين باكر خاله؟ ايش حتسوين غدا؟ باكر راح اشتري اشكال والوان خاله، لا مر علينا سمكة، لا مرت علينا دجاج، لا لحمايه، باكر كل شيء اجيب لهم. ما شنو أخلي شي طبخها من طيب نفسهم. او لا ابو خليل؟ والله طبخها اذا عندنا فليسات طبخها كل زين والله، إيه. واذا ما عندنا نتعبر. ان شاء الله. اليوم ظلوا تعشينا. لا، فدوى إن شاء الله العمر. عشاكم إيه، علينا، اليوم سلمت يمنا، علينا يمنا. والدجاج يمنا علينا هسه راح اروح اسوق واجي. إي والله. اسوق. لا خاله، لا لا. لا لا تروح، احنا نسوي. رحم الله والديك، الله يسلمك، الله يخليك. الله شنو والله فرحنا شنو بك. ياخذ العلوة. فدوى العدسات، هاي عدسات لو نايلون، خليها بعيونك. من ذوقك خاله، لطيفة كلش فدوى عبالي العمر. مخليه نايلونات بعويناتك. خاله وين النايلون؟ شنو حجية. طيب ابو خليل، كون تسويني مثلها، توديني. ان شاء الله، ان شاء الله. هي خاصة والله اشترت طبيعي. تحب تشاقه يعني والله. لا ورده خاله. ابو خليل اريد هيك والله مثلها. ان شاء الله. مثلها اريد ابو خليل. ان شاء الله، ان شاء الله. ضاربه filler ونافخه خوش. ماكو نفخ والله العظيم، كله طبيعي. وديني لهذا الدكتور رحتي له، عليك الله. يا الله، الله يسلمك، ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله خلي نوديك فد يوم نودينا ان شاء الله. خلينا بدها تطلع شابه. ان شاء هسه ما الله. راح تطبخ لكم ابدا. إيه، لا تطبخ، لا تطبخ. لا لا، زينة والله. هسه اروح للسوق هسه اجيب لكم اشكال. حبيبي. إيه، بس لا تبدين بالتجميل يعني وتقوين. هي حلوة بدون لا والله عمو. تجميل. اريد اصير حلوة مثلها. انت حلوة اساسا، حلوه. والله والدي إيه. ما جاي تجاملنا انا. لا، ما طول لا روحك حلوه، انت خالة حلوه. حلوة. والله عمو خالتك ساتر علينا، تخبز لنا خبزه وهاي. الله يستر عليها. إيه، إيه، تسوي والنعم. لنا الله قاسمه، الحمد إيه، لله. والنعم منها. إي والله. حبيبتي خالة. هم فايدتنا والله. إيه، نعم. الحمد لله. خالة صار ايش قد قاعدين هنا؟ خلاص صار لنا هنا سنين قاعدين، هاي اهل الرحم تعطف علينا وتجيب لنا الزايدة والناقصه، حتى اخوتك ما عندهم هديمات. إيه. هاي العالم تجيب لنا من الباله ما ادري منين تطي وتلبسهم العالم، خلف الله عليهم. عمو هاي الجوارين خوش ناس والله، هنا مساعدينا يعني. اي والله. يعطونا هلا. هاي ذاك اليوم عباية ما عندي، المرة شالت لي عباية وطتني. خطية. ما عندي شو ايش قد اسوي؟ اعمارهم خليل واخوه؟ هذا عمره 17 سنة وذاك عمره 19 هذا. 19. خطية حق. الحمد لله. شو مخلصين؟ الوليد خلص سادس وقعد يشتغل عماله، يوم يبيع مي يوم يعني هذا يبيع بالسوق. مي بالشارع. إيه. يبيع مي يوميا، يحصل له مال كرتونتين كرتونة ويجينا يجيب لنا الله قاسمه. اي الحمد لله. اي والله. ماشي شو يا عمو. نسوي يا يمه؟ الله يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله رحمه الله الله يحفظكم. إن شاء الله. والديكم. لا ما ميزان قصر وياكم ان حسنات. شاء الله ابدا. إن شاء الله. خالة تدللين ان انت. شاء الله يستر عليك. واي على وصونا عليكم كمل والله. دراستك اهم شيء. الله يسلمك. ان شاء الله راح نخليكم نودعكم والله بالدراسة. بالسلامه، الله يا يحفظكم. يمه احنا حالتنا يرثى لها. إيه. قاعدين بهاي الغريفه الظلمة، حتى قلوب ما عندنا، ما حد يجي يشوفنا، لا مسؤول لا شي لا برلماني يرحم بحالنا. تعبنا ملينا من الجوع من القهر. احنا يمك خالة. شو نسوي والله يا عمو، شو احنا نسوي بعد؟ يمك خالة. آه، يكون تسمعتنا، خاطرك الحمد لله طيب. عمو، أي والله. انا مريض والله عمو، هاي رجلي وجعني. الله يشافيك ان شاء الله. اي والله عيوني. وان شاء الله بقدر الامكان نقدر نساعدك. الله إن شاء يسلمك والله، هاي الله بيه. الله يقدرنا عليه ان شاء الله نقدر نساعدك. الله يسلمك والله. إن شاء بيه الله. المي اثنيناتهم بالقوة امشي. الله يستر عليك، الله يستر عليك. الله يسلمك، الله يسلمك. ها عمو شكو؟ منو انت؟ اسكت الغرف. ها عمو. يبا خالة منين؟ عمو خماكش، احنا حراس بهالمدرسة والجماعة خطار يمنا، منظمة انسانية. شنو؟ ها عمو. عندنا اخباريات هناك اعطينا هويتك. عمو بالغرفة موجودة بالغرفة. هويتك اعطيني اياها. جنسيتي شو بالغرفة. المكان؟ ايوه. لحظة لحظة حبيبي. اي عمو. قاعد تحكي شلون إيه، انا اعرفك انت شنو هسه. سيدي جماعة راوينا هويتك. منين انتم؟ ضيوف عندنا. راوينا هويتك. عينك اعلاميين جايين تساعدهم. اي عمو. قانون تعال عينه على راسك. فتشت المكان؟ فتشته؟ هاي شنو الظرف؟ والله سيدي. انا مريضه دولة. شنو الظرف هذا؟ مساعدات. شنو الظرف؟ اجيب دواء. شنو المعلومات اللي عندنا هنا؟ سيدي. معلومات، انا صار لي تقريبا خلال 5 ايام دا اراقب هذا المكان. سيدي. هذا المكان بممنوعات. سيدي. سيدي. اعطينا هويتك. بالغرفة موجودة سيدي، احنا ناس حراس بهاي المدرسة بكرة والله. خالة منين فتش كنا يساعدونا لو جايبينه ما اريد ولا صوت. عادي نام. وقفنا. عندنا عندكم زين عين، احنا جايين ضيوف. اي صوت ما اريد، يقطع الكلام. حبيبي احنا اخي عندي اجراءات، عندي اجراءات امنيه. خلينا نحكي وياك. خدمتك عندي اجراءات، انت من حضرتك؟ انا فنان محمد. اعطيني هويتك، اعطيني هويتك. هويتي موجودة. فين هويتك؟ انا لا. خابرتني. اعطيني هويتك. قال اخي لك احنا عندنا منظمة اعطيني هويتك. مساعدة الفقراء. اخي اعطيني هويتك، خلينا ننفذ واجبنا، اعطيني هويتك. شنو هذول؟ والله ما أدري. شنو؟ ما اريد اي واحد يحكي. سيدي احنا ما مسوي شيء والله، فقره ما قاعد. اريد اي واحد يحكي، يقطع الكلام. لا فتشت اياهم كلهم، فتشت اياهم، اخذ التليفونات. خالة انا مريضه لا تخرب. اي صوت ما اريد. خالة انا مريضه وتعبانه، عوفونا خالة، احنا ناس حراس من المدرسة صار لنا سنين والناس تعرفنا والوادم. اي سيدي، هاي المنطقة كيف تعرفنا؟ والله ما عندنا شيء. ما عندنا اقطع شيء. الكلام وما اريد. شنو؟ حتى وليداتنا. هاي شنو؟ فقراء. يمه. هاي شنو هاي؟ شنو اجي؟ ها عمو شنو؟ ما ندري هويته شنو. هاي ما تعرفون شنو؟ شنو لا، هاي؟ شنو هاي؟ شنو؟ ما ندري. علج ماي شنو هاي؟ تعطون؟ ها لا والله. فتشتم ذولا؟ لا هذول اي ودي. شيء ما اريد. هاي شنو؟ شيء ما اريد. قالوا لنا علج ماي عتب السهم. عمو شنو هاي؟ فتشتم كلهم؟ تليفوناتهم وين؟ اسحب اياهم. يا اسحب اياهم استاذ انا تليفونات. جايبتك تساعدهم، مش هاي الممنوعات. هم احنا ما يا ندري من يا سيد، احنا ما ندري. ما اريد اي صوت. شايل هذا؟ خلاص مش تخبطتي. هذا تم قولبتونا. القبض على مجموعة بحوزتهم ممنوعات، واكو شخص فنان وياهم وعائلة تتكون من مرة واثنين اشخاص، واكو اعلامية وياهم فنانة. بارك الله بك، شراءاتك. بارك الله بيك لام سبعة، شكرا على هاي الجهود المبذولة جاي تقدموها. عافية بالأبطال، هيك أردكم دائما 24 ساعة مفتحين. عافية عليكم، حتى إذا هو فنان القانون فوق الجميع، فورا تعتقلهم لام سبعة. سيدي ما مسوي شيء، سيدي أنا ما مسوي شيء. يلا. سيدي ما مسوي شيء، سيدي سيدي احنا ناس ولا حكاية، ولا حكاية، يبا يبا. ولا حكاية. برافو كلهم. يلا يلا، هذا حكي. افتح الكلام، افتح الكلام. تاجرون بالليل بالمخدرات، الممنوعات. مخدرات، هذا جاي يساعد. ما اريد ولا نفس. سيدي شو مسوي؟ تدعينهم هذا الحجم. سيدي ما مسوي شيء احنا. انا ما ام العدسات النايلون عميت علي. يلا. يما. شدوا لي انا عيونهم. اروح يلا. وياهم يما، خذوني. يلا، هذا رجالهم هذا. هذا رجال يلا. مريض، خاله خاله مريض، عوفني يما. ولا حكاية، انا يما. مو حكيات. يما يما سيف. مخدرات عندكم هنا. يما يا مخدرات. يلا صعد اياهم، صعد اياهم، تعال. سيدي ما مسوي شيء سيدي. كذا مستحيل افرحك. اريدك. شنو اسمك؟ اعطيني اسمك شنو؟ هاي الهوية جزء مزورة، مزورة. انت اسمك شنو؟ قوم الحيل قوم. ها؟ محمد مدلول حمادي. محمد مدلول حمادي. محمد المدلول. محمد، هاي الممنوعات شو تسوي بجيبك؟ هذا ممنوعات شنو؟ لا شنو؟ لان مو ممنوعات، هذا شنو؟ هذا انا بحياتي جقاره مشارب. جقاره مشارب. سد التليفون منين؟ اشرب ممنوعات. جقاره مشارب. هاي شوف منو خلاها بجيبي هسه. انا خابرتني بنيه اعلامية. إيه. قالت لي نروح نساعد عائلة فقيرة. إن شاء الله. انا جيت لاجل هذا الامر. شنو هاي شايلتها ويا السوية؟ ليش؟ شايل اجازه السوق. اي. هوية فنانين. اي. واقامتي مال الاربيل. اي. وهويتي الموحدة وال visa card مالتي. اي. محمد، انت تعرف لي تاجر بالممنوعات ايش قد ياخذ حكم؟ هسه انت هاي المادة الشايلها تاخذ عليها 15 سنة. okay؟ استاذ والله هاي مو مالتي، انا دا اقول لك واحد هاي خلاها بجيبي. مال منو؟ انا ما اعرف اي شيء عن هاي. ما تعترف وتسهل امري؟ ها عيني؟ اعترف شنو؟ اذا سهلت امري وقلت لي هاي الممنوعات الي راح نسهل عليك الحكم. هو انا هم اسهل امرك واقول لك انا هاي واحد خلاها بجيبي. واحد خلاها بجيبي. اي لان ما انا ما ايش تتصور المعلومات ما توصل اعترف لنا؟ بهالشغلات، لان انا اولا إيه. مو صغير. إيه. انسان كبير ايش وعاقل تشتغل؟ وفاهم الحياة. شغلك شنو شغلك؟ احكي وياي. انت ما تعرف محمد المدلول؟ ما سامع بيك انا قبل. شغلك شنو؟ والله العراق كله يعرف محمد المدلول منو. هسه تقول لي انت شنو محمد المدلول سامع بيك؟ لا مو سامع استاذ. هذا الشخص من لزمته، من دخلنا عليهم انهزم. انهزم. انهزم وانا ركضت وراه حديقة، بالحديقه لزمته وجبته. يقول لي انطيك اي مبلغ بس فكني. انا ما ايش قايل لك؟ ماكو شيء. ماكو شيء. انت تعرف عندنا ناس يشتغلون بالممنوعات طلعوا خارج العراق وجبناهم، عندك علم ولا لا؟ تعرفوا بهذا الشيء؟ استاذ انا احكي وياك. جاوبني على السؤال اسالك اياه. انا عندي اولاد، عندك أولاد. انا اخاف على اولادي، ما اخاف على اولاد الناس. اخاف على اولادي. يعني باكر عقب الله يطلعها باولادي هاي. انت بس قل لي شغلك شنو؟ هسه انت بدك تجاوب. انا شغلي فنان. فنان شنو؟ ممثل؟ هاي لا مطرب. مطرب. هاي نقابة الفنانين. مطرب. ساعة قبل كم؟ سيارته جلاس. جميل. مين هاي السيارة سعرها كام؟ ليش تغني يوميا اذا انت مشتري هاي السيارة بست دفاتر؟ احكي لي ليش يوميا تغني؟ والله رزق بيد ربك. وانا اقول لك. قل لي هاي الممنوعات لمن؟ اعترف ولا تعبني رجاء. كموله. نعم استاذ. قل لي تعبني. امرك استاذ. لان احكي وياك لان يتعبني، لان اذا تعبتني راح اتصرف وياك غير تصرف. احكي لي هاي الممنوعات المن، المرة الاخيرة اسالك، شو تسوي انت بهاي المدرسة ومنو جابك وليش شايل هاي الممنوعات؟ فوق الممنوعات المدارس؟ استاذ انا قلت لك غير هذا الشيء ما اعرفه. اي منو خابرك انت؟ بنيه خابرتني اي اسمها زهراء. اي ايش قالت لك هاي زهراء؟ قالت لك عائلة فقيرة نروح نساعدها واحنا منظمة انسانيه. منظمة مال مخدرات للشباب مو؟ والله استاذ انا هاي ما اعرفها منو، ما اعرف منو خلاها بجيبي، ما تعرف منو خلاها. ما اعرف، لان انا يعني بحياتي لا مشروب لا جقاره، هاي ما عندي شغلات هذه. ما تشرب؟ حياتي الحمد لله ما وشكرا. تدخن سجاير؟ ولا دخن بس جقاير. الشيء ممنوعات. لا ما عندي شيء، ما عندي ها؟ شغلات، ما عندي، لان انا انصح الناس تبعد عن هاي. يعني ليش انهزمت؟ ليش انهزمت؟ لا انهزمت. لا ما فيش حكي لا منزل. بعيدك ترجع شيء. يقول انا مو فقير، شوفه يقول انا مو فقير، يعني هذني كلهن عنده هو يشتغل بالممنوعات، ليش انهزم؟ روح صح لي زهراء. ليش انهزم؟ زهراء جبتوها؟ نعم كلهم جبناهم. روح صح لي اياها. هاي زهراء شو تصير يمك؟ ما اعرف، اعلامية. اعلامية. قالت لي احنا منظمة انسانيه تساعد ناس فقراء وجيت وياهم. وجيت وياها. إيه. تعال تعال. استاذ هاي متهمه. قاعد قل له ما تحكي على قد السؤال. جاي زايدة ماري. عمر استاذ استريح. احكي وياك. اي كلام ما تحكي. يسالك الاستاذ تجاوبيه، يسكت تسكتين. فهمتي؟ شنو اسمك؟ زهراء حازم. زهراء. احنا اي شخص يتعاون ويا القوات الامنية نسهل امره. تمام. okay متفقين؟ اذا هسه ساهلت ويانا احنا راح نسهل امرك، اذا ما ساهلت ويانا راح تنحكمين. استاذ انا ما اعرفه. ما تعرفين، هاي الممنوعه شو تسوي بجيبه وين؟ ما اعرف، لقوهم جيبه هو يتعاطى، استاذ صار له كم يوم يدق علي ما اعرفه، يقول لك عائلة ولا جيبين كاميرات وتعال نساعدهم. انت وين تشتغلين؟ انا منظمة انسانيه عندي. منظمة انسانيه. انتوا شرحتوا لهاي المدرسة شو تسوون؟ رحنا على اساس نساعدهم، هم يعني هو يعرفهم. طيب هاي العائلة عن طريق شنو؟ عن طريق عن طريقه استاذ، هو صار له كم يوم يتصل بي. لحظة ها استاذ، هي اللي خابرتني وهي قالت لي اكو عائلة نروح نساعدهم. هي خابرتك. استاذ هو هي اللي يدق علي. خابرتني وهي قالت احنا منظمة انسانيه. لا انت تدق عليه. وقال انت اللي انت تدق خابرتيني. عليه صار لك كم يوم ولقوا ممنوعات بجيبك. ممنوعات ما اعرف والله استاذ منو حطها بجيبي. ولقوها بجيبي بس ما اعرف من حطها بجيبي. بس هي اللي خابرتني وهي قالت لي اكو عائلة نروح نساعدهم. مكالماته موجودة. احنا لزمناها هاي الممنوعات بجيبك، شو يسوون بجيبك؟ والله استاذ ما اعرف. بجيبك لزمت ممنوعات؟ بس بجيبك. بس بجيبك ممنوعات، اعترف. استاذ والله العظيم ما اعرف من خلها بجيبي، بس هاي هي اللي خابرتني. أستاذ، مكالمات صار لها اسبوعين هي تخابر بي تقول لي اكو عائلة. زين قالت اكو عائلة. دقيقة حط مجال بنتي، إذا صار أسبوعين تخابرك، إيش معنى اجيت بهذا اليوم وبهاي التحديد؟ إيش معنى ما رحت لها قبل أسبوعين؟ شنو السبب؟ عندي شغل، عندي حفلات، عندي شغل انا. عندك حفلات. إيه. اي صح، صار أسبوعين. شغل، عندي حفلات. لا استاذ هو صار له كم يوم يدق عليه 4 ايام. تليفوني يمك تقدر تطلع. بس الحفلات هواية بس الممنوعات أكثر. ما انا ما اشتغل منهم. ما تشتغل لا، ما بالممنوعات. أشتغل. استاذ إيه. لقوهم بجيبه لا، ما أشتغل. والله صدقني استاذ. انت صار لك اسبوعين تدقين انت علي. تدق علي مكالمات يا هو! العائلة من طرفك انت. انا عارف ما اعرفهم اصلا. كاميرات قال لي مالي كاميرات. ما اعرفهم اصلا العائلة. ما تعرفهم مو؟ والله ما اعرفهم. يعرفهم من طرف استاذ. وحتى قالت لي انا اعلامية، قلت لها اذا اعلامية واكو تصوير وهذا ما اريد انا اصلا ولا اجي. انت ماجد المهندس ما تطلع بالتصوير يعني. ما اريد يا ماجد المهندس على روحه. استاذ هو لا يطلع يتصل بالتصوير. بيه. ايه. ايه. ما اروح شغل انساني، ما احب، لا احب اصور ولا احب اسمع. ما تحب الصور، ليش ما تحب الصور؟ ما احب اصور التصوير واصور واصور انه انا سويت شيء. بس على الشاشة بنتيه ما تطلع بالشاشة، بنتيه بالممنوعات التاجر. بس يحب يشتغل بذني، إيه. هسه لقفناها بجيبه لو هسه بجيب لو- البنية لا، ترى- بجيب العجوز الشايب ما يخالف. والله يجوز هي. استاذ هو قال لي وانتم منظمة اريد. زهراء راح نطلعك براءة انت جاي تتعاونين ويا القوات الامنية. شكرا لك. انت جاي تتعاونين ويانا كل زين، بس هو ما جاي يتعاون والله ويانا. استاذ هاي انت زي خلتها بجيبي. لا استاذ مالي علاقة. والله انا طلعت من بيتي متاكد ما اعرف مكالمات شو موجودة اسوي. بينه وبين هو. والله يجوز انت خليتيها بجيبي. خضير خضير نعم نعم استاذ. يلا جيب ذولا من المدرسة واحد من يمهم. نعم. جبتهم لو لا؟ موجودين كلهم استاذ. جيب واحد من يمهم. نعم. شوف هسه. امرك استاذ. خلينا نشوف. خلينا نشوف ايش فيك خايف؟ شو مرتبك ليش؟ لا ما خايف. ما خايف؟ بس يعني. واحد مرات ينظلم. تعال. سيدي ما مسوي شيء والله. تعال اقعد هنا، قاعد هذا المتهم. والله سيدي فكرة احنا قاعد هنا. ما مسوي شيء. ما عندنا شغل وعمل، احنا ظالين وياكم ملتهين. سيدي ما اقعد. اقعد. قاعد بابا، شنو اسمك؟ سيدي. ايه. عبد الله. عبد الله شنو؟ عبد الله علي سيدي. ابو منو يصحوا لك؟ سيدي انا ابو خليل. سيدي احنا قاعدين بالمدرسة. اعطيني مجال، هنا هذا تعرف هذا الشخص قبالك؟ اي سيدي، هذا الرجال اللي جو وياه بنيه حلوة وهاي. قالوا عود نساعدكم. منظمة انسانيه. احنا مكيفنا سيدي، طونا ضرب بيه فلوس حتى ما شفناه والله سيدي. اي هذا. اي والله هذا سيدي خذوا الشرطة. نوبه سيدي شو طلعوا عندهم مخدرات وما ادري حبوب والله سيدي، هو سيدي هذا هو طلعوا من جيبه والله سيدي، وانا بكره والله. والله سيدي. ولدك. والله سيدي بكره سيدي. ولدك يلتقون وياه يشتغلون بالممنوعات؟ لا والله سيدي ما يشتغلون بالممنوعات والله، ما نعرف سيدي، اول مرة اعرف انا. زين، من طبة القوة الامنية الممنوعات وين كانت؟ بجيبه؟ في سيدي طلعوا من جيبه والله، هو سيدي هذا يبي تاجر ما ادري شنو سيدي، يبيع بين والله. يبيع بين. والله سيدي. انا اعرفكم. يبيع بين. انا اعرفكم. والله لا. انا اعرفكم. والله سيدي انا ما اعرف هذا الرجال. غير النية جابتني عليكم. ايه. مو النية جابتني عليكم. اي والله جيتوا كشمرتوا. حتى نساعدكم. كشمرتونا. بعد شنو هسه البنية تقول قبل شوية تقول انا ما اعرف العائلة، هو جابني عليهم. اي والله. هسه لو طلع انت تقول هو بجيبي. سيدي انا كشمرونا والله ذبونا بس. ليش تشتغلون بالناس؟ هذا رجال قد ابوك ما انقهرت عليه؟ هسه راح ينحكم بال10 سنين. عم احنا جينا حتى نساعدهم. احكي لك هو ايش باقي بيه؟ هو بعد سنتين يموت. والله راح ينحكم 10 سنين لو 15 سنة بسبب الممنوعات، هو ايش باقي بعمره هذا؟ يحكي ويا المتهم. ها؟ اسكت. نعم سيدي. ليش تورطون بالناس؟ ليش؟ والله استاذ ما ورطت بالناس. انا جيت حتى اساعدهم وما اعرفهم اصلا واول مرة. جيب لي زوجته صح لي اياها. واحد من عندهم خلل هاي بجيبي. واحد من عندهم خلل بجيبي. صح لي زوجته. سيدي الله يخليك ابوك. لا لا روح عمي، تساهلت بالقوات الامنية اطلع. اي شخص يتساهل ويا الامن انطلعه، والشخص اللي يظل مصر على كلامه ويقول هاي الممنوعات مو الي راح ينحكم حتى اعدام بدال مؤبد. ظل بهاي سوالفك ظل. وين هذه المراية زوجة هذا ابو خليل؟ تعال. قال انا ما لي غرض. تعال بعدين. لا تحكي. ما لي غرض لا خالد. تحكي. طلعوني طلعوا من دون الحكي، الحكي مريض. وبعدين بعدين. لا خالد ما لي غرض. وبعدين بدون كلام. خليل. يما هذا دولبنا. ام خليل. يما لعب بينا يما. سكتها. حجية من يسألك الاستاذ تجاوبين، ما يسألك تسكتين. فهمتي؟ يلا. شنو اسمك؟ يما انا ام خليل. مو ام خليل، اسمك الكامل طني. سحر جاسم. سحر جاسم، دون يمك كامل. سحر. يما. اذا تتعاونين ويا القوات الامنية نخليك تروحين. okay؟ اي يما. عندك اولاد؟ يما عندي اثنين. عندك اثنين ولد، تخافين عليهم؟ يما خاف عليهم يما، والعجي يريد يموت مريض. تعرفينه؟ اي ما هذا الولد جانا يقول انا اشتغل مطرب. واخذ الولد وياي وانا اخليهم يستفادون، يلا قاسمة يمون الكيت من جوا ما ادري شي ياخذوني. ما جا قال لنا. حجية انا اعرفكم؟ اي خالة دول البنية جابتني. انت دولبتنا خالة لعبت انت مو طلعت تسلمين على البنية. خالة وليدات. مو طلعت تسلمين عليها بالباب. خالة دول وليدات فقرة يما. الحجية انا ايش علي بوليداتك؟ انا جيت على مود اساعدكم. يما يا ساعدنا دولبتنا، سموها دولبتنا. سحر سحر سحر، تعرفين اللي يشيل هاي الممنوعات ينسجن 7 سنوات، 15 سنة، 20 سنة، حتى مؤبد وحتى اعدام بيها. يما ما تخافين على ولدك ينعدمون؟ يما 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 دولبنا يما. شلون تولد الشباب؟ ليش يما دخيلك ربي؟ حجية مو انت اللي طلعت وسلمت على البنية؟ يعني انت تعرفين البنية، انا ما اعرفها. كانت مو على مطيننا. انا ايش علي مطينكم؟ انا ايش علي؟ والله واحد خلاها تجي. من خلاها؟ والله ما اعرف من خلاها تجي. يما طينتنا، خاله طينتنا وسخمتنا ولا طمتنا. سحر ولدك راح ينحكمون، انا متاكد مؤبد. يما سكت. يما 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 وديه. كل شيء ما يفيدك والكل اعترفت عليك. راح تنحكم اعدام. اول شهرين ممنوع يخابر اهله. يلا خذوا التوقيف. اتفاقية والله. افتح الكلب هنا وخذ التوقيف. يلا عليها. يلا. قمنا حيلك، تعال هنا، تعال. عصابات. على كيفك، على كيفك. تعال. جيبه هناك، قاعد جيبه. ارجع هنا. اقعد هنا، اقعد اقعد. سويت بالعالم انت. واخر هيك تعال. هنا واقف جنبك. نعم استاذ. الفنان محمد المدلول، شلون الرعب بعد خزره. احلى صفقة يا فنان. فنان استاذ محمد، استاذ محمد، استاذ محمد، استاذ محمد، استاذ محمد، استاذ محمد. بس خلينا كتفوه، الاسبوع، الاسبوع قاعدوا، الاسبوع قاعدوا، جيبوه قاعدوا. احلى صفقة يا فنان محمد المدلول. شلون الفن جيبوه عليك. شلون صحي؟ شفت انا بمقلب، باو عليه، اصحى اصحى بمقلب بمقلب، اصحى بس اصحى، شتف لي اياه ابو جبل. افتح الضوء. افتح لنا نار، شتف لي اياه. استاذ محمد مقلب مقلب، برنامج رسالة على الممنوعات. استاذ محمد الكبير والغالي، احلى صفقة للفنان محمد المدلول. الكرسي الكرسي. استاذ محمد الغالي هو مصدوم اليوم، ما اعرف ايش فيه. استاذ محمد شنو مدلول الكبير شنو؟ ليش؟ الحبيب والغالي والكبير والغالي. ليش استاذ؟ كل هذا الفريق وكل هذا المقلب اللي صار بيك تدري ليش؟ اريد نوعي الناس، نوعي الشباب، مثل ما تعرف بهاي الايام المضت الممنوعات منتشرة بكل مكان. كموله؟ نعم استاذ. صح الممثلين زملائك. امرك استاذ. هذا ممثل ترى، هذا ممثل، كل شبتهم دول ممثلين. هدفنا بالبرنامج شتفني. اريد نوعي الناس. هاي خابرتك، شوف هاي ام المنظمة، هاي ام المنظمة، شوفها. اتمنى ناس رجال انت. سويتي بيها؟ هاي الساحة الممثلة ابو محمد الدفاع، قصدي الممثل، نسيت انا هسه شوية. هنا الحر، هنا سجاد الممثل. لا حبيبي. يلا احلى صفقة للفنان محمد المدلول. هدفنا بالبرنامج اي شخص يتعرض لهيجي موقف لازم يتصل بمديريه مكافحة المخدرات. ايش قد رقمها شباب؟ 178. ايش قد رقمها شباب؟ 178. شباب نايمين، ايش قد رقمها؟ 178. استاذ محمد شو رايك بالفكرة؟ وش تقول؟ وش فكرت؟ ايش فكرت يعني؟ حسيت مقلب؟ طبعا لا. ايه. لا والله ما حسيت. ايه. يعني ايه. قلت شغله واحد رتبها لي. ايه. يعني طبعا قبل شوية من قال الزميلة زهراء تتصل بي اسبوعين تريد تحدد موعد وياه، هو عنده التزامات وشغل. هي مو اسبوعين، هي 3 اسابيع. ناقصت اسبوع، انت 3 اسابيع تتصل بي الزميلة زهراء حتى نحدد موعد وياه، لان ما شاء الله استاذ محمد المدلول يعني عنده حفلات ليليه وعنده التزامات ومعذور. نعرض الحلقة لو لا؟ هاي كاميرتك. لا اعرضها. نعرضها. اي ما دام بها فائدة للناس وتوعيه فاعرضها، وانا مقدم شكري لكل القوات الامنية العراقية. شكرا لك. هنا بعد نعرض الحلقة لو لا؟ ما يخالف. اعرضها. تنعرض. يلا الختامية ربنا يمك اغنية للقوات الامنية؟ انا ما محضر اغنية للقوات الامنية. كيفك؟ عندي اغنية يعني انت حر، يلا بكيفك. يلا. انا عشقي للعراق حبي الاول والاخير، انا عشقي للعراق حبي الاول والاخير، يا عراقي تسلم نفديك بالدم، يا عراقي تسلم، يا عراقي تسلم نفديك بالدم، يا عراقي تسلم. شكرا شكرا لك، شكرا شكرا لك الفنان الكبير. في امان الله. مقلب صادوني يمك يا توني، قدام الوادي مشدوها عيوني، سووا لي الخطة ذبون بورطة، تاليها تكلبت بدين الشرطة. مقلب صادوني يمك يا توني، يمك يا توني.